اللهم إني أسألك راحة لقلبي وفرجا لهمي وتيسيرا لأمري. اللهم إني أعوذ بك من عمل يخزيني. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا وولدا صالحا، وأسألك الجنة، وأعوذ بك من النار ومن عذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم من حن لهم القلب وهم تحت التراب. اللهم ارسل نفحات جنتك وبرد نعيمك على أحبابنا في القبور، وزدهم سعة وسرور، واجمعنا بهم في جنة الخلود يا رب العالمين. تفسير رؤية اللحم المطبوخ في المنام. وقبل أن نبدأ معكم ياريت تدعمونا بالاشتراك وتفعيل الجرس للكل، عشان إن شاء الله أي جديد ننزله تشوفوا معانا. لايك للفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. رؤية اللحم المطبوخ بالحلم ده دليل على إيه؟ على الرزق والخير. اللي بيشوفه طبعا الرائي، أو اللي هو إيه اللي هو بيشوفه في المنام بدون أن يقوم بعمل فيه يعني تعب أو مجهود. ولو وكل الرائي من الطيور أو اللحم فهذا يدل على أنه سيسافر إلى مكان ما، وغير كده إن شاء الله هيحصل على الكثير من الخير والرزق، يعني بالمكان اللي هو هيروحه اللي هو المسافر ليه. وإذا كان الحالم أو الرائي اللي هو شاف المنام ده إنه بيأكل لحم الجمل، ده بيدل على إيه؟ بيدل على إن الشخص ده سيحصل على المال من عدو له، يعني هو بقى ليه عدو وهيحصل على المال منه هو. تمام كده؟ وطبعا رؤية اللحم المطبوخ ده يا جماعة بيدل على الخير للحالم. طيب لو واحدة مثلا عزباء بنت قالت لي أنا شفت مثلا اللحم المطبوخ ده في المنام، يبقى الرؤية يعني لأكل اللحم بالعزباء في المنام ده دليل على المنافع الكثيرة التي تحصل عليها. طيب وأكل اللحم المشوي يدل على الخير، وطبعا وهي من الرؤوة المحمودة جدا يعني بالنسبة للحالم. اللحم المشوي لو البنت العزباء شافته ده يعني رؤية أول ما تشوفها تقول الحمد لله رب العالمين، لأنها رؤية محمودة. طيب رؤية أكل لحم العجول، تمام؟ طبعا اللحوم أنواع، فأنا بحاول أن أنا أوضح لكم بعض التفسيرات في المنام للحم المطبوخ. طيب لحم العجول ده دليل على إيه؟ دليل على سماع الأخبار السعيدة المبهجة المفرحة. طيب لو لحم بقى اللحمة النية، تمام؟ ده بيكون طبعا أشياء غير سارة يمر بها الحالم. فياريت لو شافت الرؤية دي أو أي حد شاف رؤية إن هو بياكل لحمة نية، تمام، ياريت ما يتكلمش عنها ويقوم يصلي ويستغفر ربنا ويدعي الله. طيب رؤية الفتاة العزباء في المنام إنها بتطبخ اللحم ده طبعا رؤية مبشرة وخير ما شاء الله، ده بيشير إليها إلى الزواج قريبا من شخص صالح بإذن الله. طيب اللحم المطبوخ للمتزوجة، تمام، أنا بجيبها لكم كده واحدة واحدة، للعزباء والمتزوجة واللي إن شاء الله والحامل. طيب المتزوجة دي لو شافت اللحم النية، تمام، فطبعا يشير إلى إنها تغتاب الناس، والرؤية دي انذار وتحذير لها بالابتعاد عن الغيبة والنميمة. تمام، ده ربنا سبحانه وتعالى بيرسل ليها رؤية إنها يعني تبتعد عن الغيبة والنميمة. احذروا يا جماعة من حكاية النميمة دي. تمام. طيب اللحم المطبوخ في الحلم بالنسبة للمتزوجة ده بيدل طبعا على أحداث جيدة ما شاء الله، وهي طبعا من الرؤوة المحمودة جدا،
وبرضو أول ما تشوفها تقول الحمد لله رب العالمين. ودي طبعا بتكون بشرى خير ليها إنها إن شاء الله بالحمل والإنجاب في القريب بإذن الله. طيب رؤية بقى اللحم المطبوخ للسيدة الحامل. طبعا اتكلمنا عن العزباء والمتزوجة ورؤية اللحم المطبوخ عموما في المنام. اللحم المطبوخ في المنام ده يا جماعة عن المرأة الحامل طبعا بيدل على الخير، اللحم المطبوخ وليس اللحم الني. ده طبعا بيكون بشرة بالولادة إن شاء الله السهلة ليها في حملها. طيب لو شافت إنها بتوزع اللحمة النية تمام في الحلم، ده بيدل على الوباء والمرض التي يصيبها، كما تشير أيضا إلى بدل ما كانت ولادة صعبة باللحم المطبوخ إنما اللحمة النية، ده يعني تفسير تاني تمام، بدل ما كانت ولادة سهلة تصبح عندها الولادة صعبة تمام كده. وده كان تفسير حلم اللحم المطبوخ في المنام للمتزوجة والعزباء والحامل، وتفسيرها عموما في المنام. أي سؤال إن شاء الله استفسار أنا تحت أمركم. أترككم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك راحة لقلبي وفرجا لهمي